سلام الخوت، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا مزيانين. اختي فتيحه، الله يشافيك ويعافيك ولهلا يضرك لوليداتك، ونتمنوا من الله سبحانه وتعالى يطبق في الغيب، والله يحفظك ويحفظك لوليداتك يا ربي. نتوما ما شفتوش البعراويه ولابسه لك القفطان حمر اخوتي؟ وراها لابسه القفطان حمر. ايوا جالسة تقول لكم ماشي عندي خويا مراد، اخويا مراد اسير الله يعطيك ما تاكلي، اسير الله يعطيك شي قضاء يقدرك، اسير يا المسخوطه، اسير يا المنعوله، اسير يا المنعوله يا المسخوطه اللي ما تحشم ما تخاف ما ترمش، وتقتلوا الميت وتمشوا في جنازته المساخيط. وتما ديك السيدة مسكينه اللي غادي يمشيو ليها صبيعاتها ما تقيتوش فيها الله، وجبني على القفطان ومخيط بالكحل، وجالسه تفلسف وجالسه تفلسف مع راسها. والخوت، واش هاد السيدة ما كتحشمش؟ واش هاد السيدة ما كترمش؟ وهاد السيدة ما تخافش من مولاها؟ انتي اش تقولي لمولاك الصقع واختك مريضه وقتلتيها لا تي ولا بناتك وزايداها في الكلاب النابي؟ اي اي اي، حاشاك اميمتي، يولوا بناتي يضربوا امي، حاشاك اميمتي. اتوحمتي ولدتي ورضعتي وهزيتي وركبتي وفي الاخر يولوا بناتي يضربوك. الله الله، حنا عندنا جداواتنا ودايرينهم فوق روسنا. الله الله يا ربي الله. عاد زيدي الانسان اللي ما يحترم خوتو وما يخلي ولادو يحترموا خوتو، الخالات في المقام الام الحبيبة، كيف ما ضربوا خالتهم راه واحد النهار يدوروا فيك تتي وغيضربوك. تفكر هاد الكلمة اللي قالتها لك هاد السيدة، تفكريها. شوهتونا الناس القريب والبعيد ولا يضحك علينا، افضايحنا وغزينا ولا منشور، كل اللي جاي يتفرج واللي جاي يشوف. راه الانسان كيدير القنوات باش الوليدات يستافدوا، والبنات والمراهقات والمزوجات يستافدوا، على الروتين اليومي، على اللي تعرات، على اللي ولات مدابزه، على اللي مقاتله، على اللي ولات شي قتل في شي. الفلوس شوهاتكم، الفلوس شوهاتكم وخرجت عيبكم. والصقع والصقع وتديري بينك وبين مولاك، تي شحال غتعيشي كاع في هاد الدنيا؟ اتي الفلوس غتنفعك، وتي هاديك راه عريبه ليك في قبرك. والصقع، وتي اش هادشي كديري فيه؟ وتي امك اللي بكيتيها الدم ماشي غير الدموع، وهاديك اختك مسكينه اللي من سبيطار لسبيطار معاونينها غير وجه الحباب، والبنت اللي مخليه وليداتها وجالسه مع امها كل نهار كنتفرج فيها كتقطع ليا قلبي، تنقول شوف الايام كيف ولات، ولاو الخوت يقتلوا في بعضياتهم على قبل الفلوس، على قبل البوز. هادشي اللي كديري فيها البعراويه بالحق، تي راكي مولفه الحبس ماشي مشكل، ولفتيه ماشي مشكل، وليتي عندك عادي، ولكن ربي سبحانه وتعالى راه غياخد فيك الحق، النعله تنزل عليك من السما وتنزل عليك من الارض، اللي جاي تيشحطها معاك، اللي جاي يعطيك. ايوا واش غتقولي لمولاك؟ هادي اللي جمعتي شملك وتصالحتي مع خويتك وخاصمتي على بنياتك وقلتي حشومه، جي تشوف امها خلوها تمشي تشوف امها وخلوها تجمع شملها وتيمالك، يجي عندك لدارك. كاع الخوت كيتناقشوا وكاع الخوت كيتخاصموا، ولكن ما يوصلوش لهاد المرحلة، لان بنادم باغي يقتل بنادم، الطريق يشوفها وتنتفوا فيها مالها ولا تفروج. السيدة استفردتوا بها وبغيتوا تاكلوها، هتهرشوها وهرشوا جنابكم ان شاء الله. يا المسخوطين، يا المقنس المساخيط، يا تصلت المساخيط. ولكن الجهد ماشي منك، من هذاك اللي حداك، وكان رادك ما توصليش هادشي اللي وصلتي ليه دابا، كرا باقا جامعه شملك. ولكن كيف ما ضربوا اختك شي نهار غادي يدوروا بك حتى انتي، هاكوني على اكيد. اختي فاتحة الله يشافيك والله يعافيك والله يقويك على من عاداك، والله يجعل اللهم تعالى يجمع شملك مع وليداتك ويبقاو لك صبيعاتك. واخا حنا كل نهار فين ما كنشوف شي فيديو تحط كتجيني الخلعة في قلبي، كنقول الله يا ربي الله اش يقولوا عاوتاني هاد السيدة راه ولات كتخلعنا. بقات فيا صبيعاتك وبقاو فيا وليداتك وبقى فيا مولا دار وبقات فيا ميمتك اللي كتألم عليك. وواحدة اخرى كاع ما مسوقه، جالسة دير فيديوهات وفي المباشرات في الاعراس وعايشة زعما الحياه. راه داكشي كتبيني غير من الفوق، ماشي في الداخل ديالك. انتي تسحابي براسك عايشه لهنا، والله ما عايشه لهنا، والله ما غتعيشي لهنا. عمر الظالم ربي ما يفرحو، لان الظالم عند الله سبحانه وتعالى عمره ما يفرحو، حيت انتي ظالمه. وكنتي حقانيه كون بناتك ما تخليهمش يضربوا مك نقول اختك امك، ينتفوا فيها كالدجاجه. اختك مسكينه يقتلوا فيها بحال هي كينكو. اش عندها مسكينه؟ اش عندها مسكينه؟ مصيفطينها للانعاش وجالسين يشطحوا من وراها، وباقا تهضر، باقا عندها الوجه خوتي تخرج وتهضر وتخرج في عينيها. تقولوا هي اللي مظلومة ماشي هي اللي ظالمه. ياك ما كنا نعرفوك وشفنا كلشي بعينينا، والله تنقولوا حنا هذيك السيدة مسكينه، هذاك البدوية ولا البعراويه ولا ما عرفتش كيقولوا، لا راه مظلومة. انا نعقل على فيديوهاتها الاولين اللي كانوا سنانه هك، واش نقول لك، كانت جالسة تشيت وجالسه هي تسبخ في الدار وتجير في دارها ومع بناتها وتقتل لهم في الجمل. كنعقل عليها كانت تقول هاد السيدة مسكينه الله يعمرها دار. دخلاتها الفلوس، بداو يبانو النياب ديالها، بدات تعرف. قال لك الله يحفظك من مشتاق الى داك، راه بصح ما كذبوش فيها، الله يحفظو صافي من المشتاق الى داك. راه كي دقتي دقتي نيت اخويتي، دقتي شلا ما دقتي، دقتي وشلا ما دقتي يا خيتي، راه فلوس صحيحه. احق لك اخوتي تغيطي، امال كي بقيتي قانعه. اسي بيرشاد، اسي ما قدانيش ما قدانيش يا اختي، كون عسخفتي نهار كامل وتدي تمثلي، كون عيطوا عليك في شي سلسلة مثلتي معاهم شي فيلم شي حاجة، والله تطلعيها ليهم. خطيرة مع راسك، وراكي خطيرة مع راسك، الله ياخذ فيك الحق. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. ما خليتي حتى واحد. انا اللي بقاو فيا داك النهار اللي كتعيري الناس بالسرطان، ما عرفتي ربيتيش مخبي لك من هنا الغدا ما تنفعك فلوسك، وكتعيري في الناس وطغيتي عند راسك مع شكون انتي، وانتي راه والو، غادي معاك حتى انا وشبر ولا قدك قبرك يا المسخوطه يا تركت المساخيط اللي ما يخافوش الله. اش هتقولي لمولاك؟ خوتي دعموا قناتنا، كل نهار نحط لكم فيديو على البعراويه ونعطيها سروال منقي، نعطيها تسمع خزيت على ودنيها اللي عمرها ما سمعتو تسمعوا مني. دعموا لينا القناة وتشوفوا باش يوصلوها الفيديوهات ديالي ونوريها.